السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. ما بوبخا الحمد ودرجة لكل هو ويكتاتة جناسو وجايشي جيدا يكتب ولاري باني خير ذوي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يرشد ويقول اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. پروردگار عالم لا درود شریف چویلا شو دا سورة الفاتحة شریف و سورة اخلاص شریف